هاي نقلوها عني وداعوني بها امام السيدة الزهراء. اقاربنا بالكويت، تعرفون اهل الزبير، هو الزبير هو ثلاث ارباع بالكويت اهل، مو هو عنده اهل، عنده قرايب، عنده عم، عنده خال الى اخره. عندنا اقاربنا بالكويت. قبل فترة ابوهم متوفى، هو الله يرحمه، ابوهم من خدام الحسين، هو هذاك اليوم جانا سولف لنا شلون وسولف لنا حادثه صارت عنده، حادثه. قال ابوي تمرض بالكويت، تمرض بعد الكويت يعني امورهم زينة وكذا. قال وصفون الدكتور بامريكا، طلعنا ابوي وين؟ قبل امريكا. ابوهم شيعي وخادم الامام الحسين، سبحان الله صعدت اليوريه كذا مدري شنو، ابوهم متوفى بامريكا راح رحمه الله. ابوهم من ضمن الوصية مالته يندفن بالنجف يم امير المؤمنين علي، قال لهم ما تدفنون الا يم ابو الحسن. سووا كتابنا وكتابكم واجراءات قانونية وكذا. انا اخوان شايف التابوت اللي يجي مناك، يجي ستيل بعدين مغلف بخشب بصاج، معاملات وكذا ومدري شنو، خروجيه وحجزه وطياره وكذا مدري شنو. جابوا ابوهم وين؟ للعراق. هم عندهم عرف بالمقبره، خابروا على الدفان، مسوي لهم قبر وكذا، ومنتظرهم اقاربهم هنا وقرايبنا راحوا لهم والى اخره. اجوا جابوا التابوت، فتحوا التابوت، هذا مو ابوهم بالتابوت، احمراني الزلمة، احمراني انجليزي، احمر امريكي. يا ابو شلون يا ابونا وين؟ زين ابوهم مو من هذول اللي يتبدل، نبات ابو الحسن يبدل، لا ابوهم خادم الحسين وشيعه ومخلص الامام الحسين ويبذل. خابروا على المستشفى، خابروا على كذا، خابروا، طلع وين؟ غلط بالمعامله. قال ابوي هذا ابوكم بالمستشفى. شلون هاي صارت المستشفى؟ قال احنا نتعهد بكل الخسارة، بكل الغرامة، احنا نتعهد، تعالوا اخذوا ابوكم. زين هذا الامريكي وين ابويا نودي؟ عندهم هم بعد بالنجف واحنا بعد هناك الفقهاء. قالوا عمي كرام الميت دفنه، دفنوا بالنجف، دفنوا عودك، واذا رجعت لامريكا مو راح ترجعون تشوفون اهلكم؟ مروا على اهلك قول لهم هاي القضية بهاي القضية. دفنوا هذا الزلمة الامريكي. رجعوا وين؟ لامريكا. رجعوا للمستشفى، ابو المستشفى قال لهم بدون ما، قال لهم هذا غلط، احنا نتحمله، ادارة المستشفى، ايش تردون خسارة؟ ايش تردون غرامة بخدمتكم؟ هذا غلط احنا نتحمله. قالوا لهم عمي بس دلونا مكان هذا الزلمة الانجليزي بيتهم وين؟ خلنا نروح لين قلنا هاي القضية وهاي القضية، يابا ترى ابوكم وهيك اندفن. خذوا وياهم مترجم، خذوا عنوانه وراحوا لاهله. راحوا لقوا زوجته واولاده اثنين واخوانه. السلام عليكم. السلام. ابويا انتم اهل فلان؟ نعم احنا اهل فلان. يابا صار غلط بالمستشفى وبالكتب وبالمعاملات، وابوكم توفى. قال لي هو ابونا احنا صار 7 ايام ميت بالمستشفى عادي. قال لهم لا صار غلط بالمعامله ونقلناه للنجف اندفن، وهسه ابوكم بالنجف اندفن واحنا جايين وهاي ادارة المستشفى ويانا، ايش تردون خسارة ضريبة بخدمتكم؟ قالوا ابونا وين؟ قلنا بالنجف اندفن. هم كلهم على فرد صوت واحد، اللهم صل على محمد وآل محمد واشهد ان عليا ولي الله. خير ابويا؟ قلنا لهم شكو. قال ابونا صار له سنة من اسلم وصار شيعي، واحنا كل احنا ضده. ابونا من ضمن الوصية اللي توسل بينا، ابويا اذا موت دفنوني بالنجف. قال واحنا نستهزئ بيه ونضحك بيه، قلنا شو يوديك للنجف عمي؟ شو يدفنك للنجف؟ ونستهزئ صار لنا سنة بيه نستهزئ. يقول هذا حاجيتهم، هو هذا بعد قرايبنا شيعي وموالي. قلت لهم عمي على بن ابي طالب بدل المعاملة ودفنه بالنجف. دفن ابو الحسن، جاب ابو الحسن اللي يجيبه يريد ابو الحسن. احنا ان شاء الله ويا علي بن ابي طالب بالدنيا والاخرة ببركة الصلاة على محمد وال محمد.